السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم رانا خارجين نجمعوا برا في la Macdo في سيدي بلعباس ونتقهووا ونريحوا. اديتكم معايا، هذه كنا متوجهين في الطريق بعد ما حضرت معايا العشا، درت عشا خفيف، يعني حاجة اللي تكون في الدار ديريها، ما تشقيش روحك parce que des fois كلشي راه غالي برا، كلشي راه راكم فاهمين. اللي عندك ديريها، ديري les sandwichs omelette، les sandwichs بطاطا، يعني اللي عندك في الدار ديريها. والحاجة تاني اللي ياكلوها لك البز. انا كانت عندي شوية لحم تاع الدجاج، خدمت سكالوب قليته ودرت شوية تاع les abats كما راكم تشوفوا، ووجدت les frites تاني، ودرت ساندويشات كما راكم تشوفوا، درت فيهم البطاطا. كاين خاطرش كاين اللي ياكلوا لي الدجاج وكاين اللي ما ياكلوش، كاين اللي ياكلوا تاني les abats وكاين اللي ما ياكلوش. كيما بنتي ما تبغيش تاكل الكبده تاع الدجاج، تبغي غير الدجاج. درت بعد ما درته وجدت تانيك شوية تاع قهوة حامية الله الله عليها، وشوية كان عندي شوية كاطو تاني ديته معايا، والحوايج الاخرين راكم عارفين، ال jus ال jus تاع البز، ال jus limonade باردة، هادو كلشي درتهم congelés في الدار باش كي نديهم يقعدوا عادة باردين، parce que اصلا ما رحناش بكري. وجدتهم، وجدت لوازم كيما نقولوا des fois، وندي البلاستيك بزاف parce que راكم عارفين البزاوز، وثاني كلشي يتوسخ وما يلقش حاجة تاع زاج تهرس ولا ما خصيناش في الطريق. درت لهم شوية maïs للبز، ديت لهم زعما الحاجة اللي يبغوها، ودرت سندويشات ودرت بزيادة، ما تصيش كاين اللي يبغي يزيد كاين اللي ما يشبعش كاين. المهم ودرت serviettes. هذه هي، توجهنا ورحنا جمعنا، شربنا قهوتنا وجمعنا شوية، يعني واحد شوية يبدل، ماشي obligé تخسر دراهم كبار ولا. المهم الجماعة غير هذيك الجماعة مع العائلة، مع تشوفوا وليداتك فرحانين، عندك الدنيا وما فيها. هذه هي، نتمنى يكون يعجبكم الفيديو. ما شورناش من ديك البلاصة، الناس راها تبات مجمعة تما مع البرود في الليل وكاع، تبات مجمعة تما تقول كاع ما شورش. المهم ما بقى عليا نقول لكم تهلاو في روحكم ومع السلامة.